अल्हम्दुलिल्लाह साहब फातिहा की दाद पूछे जमाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जमाल्लाह फातिहा की दाद अल्हम्दुलिल्लाह لم يلد ولم
خلق ومن شر غاسق إذا وقب बजा रहता हूँ बजा तुम कर दो बजा जिसे आपको बस नवाए مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة قال الله تعالى في شان عظمته كريم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا وارحمنا ربنا اغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين الصديقين الشهداء والصالحين